شطار. حضر العمده. انا عايز الف على الارض كلها اللي عندي. ده احنا هنلفك الارض كلها النهارده. وبيت بيت. وبيت كمان ايه؟ ايوه. يعني تلف على الارض، تلف على البيوت. ايوه يا طه. هذا حضر العمده. الله. ماشي يا طه، الحصان ده يا طه. يا مش مولف عليك، مولف عيان. مش مولف عليك انت؟ ايوه مولف عليك انت كيف يا طه؟ ما عشان انت العمده ما بتركبهاش كتير. طب يلا يا طه، ما انا بعد كده ما اركبش الا هي. هتوقعني يا طه. قفش يا عمده. هتوقعني يا طه، انت عايز تموتني يا طه عشان تاخد الفلوس. يا عمده انا معاك اهو يا عمده. انت حتى واخد الطريقه بتاعتي يا طه. ما عشان يزيدني شرف يا عمده. يزيدك شرف؟ ايوه. طب امشي يا طه، امشي يا طه، الحصان هيوقعني. خافش يا حاج. انا يا حاج ما بتخافش، كل ما افزع في الفرس تقف عليا يا حاج. بخاف منهم يا طه. ما تخافش يا حاج. ما عرفناش نوصل. خلاص عرفنا اهو. طب يلا. زقها يا طه، حلو يا طه، زقها من ورا. زقها من ورا يا طه. زق. زق يا طه. يلا هترفصني يا حاج. يا عم هترفصك، زق بس يا طه. ما تخافش يا حاج، انت ما حياتش يا حاج. يا تعال جاي زق، مش هترفص. لو عليك يا حاج. خلص يا طه، زق. ماشي حلو يا هتوقعني. ما انت يا هتوقعني يا على المهل يا. طب مش انت يا حاج، سيبها يا حاج تمشي يا عم. يا طه. يا عمده سيبها تمشي يا عمده. بقول لك ايه؟ اي هات الطريقه كده بتاعتي. سيب البتاع خالص. النهر هتولي يا عمده. توكل على الله، مالكش اكل عاش معايا. لا عليك يا عمده، اشكي يا عمده. توكل على الله يلا. انا هدور على واحد بدال. تعال نشقر انا وانت على الارض اللي عندي. تعال.